السلام عليكم، مرحبا بالتلاميذ الثالثة إعدادي في حصة أخرى من حصص الرياضيات، والأمر يتعلق بتصحيح الامتحان الجهوي لجهة مراكش أسفي لسنة 2019. وغنحاول بإمكان نديرو الترجمة للفرنسية. دونك الامتحان اللي تعطى العام اللي فات درنا ليه الترجمة، وغتلقاو الامتحان إن شاء الله أسفل الفيديو. دونك l'exercice الأول، résoudre ou la résoudre les équations suivantes. résoudre يعني غنحلو هاد لي دو زيكواسيون. تعطات لينا ليكواسيون الاولى مع ليكواسيون الثانيه. دونك بالنسبه للاولى تنعرفوا كيفاش نخرجوا لي زيكواسيون. قلنا دائما تنرجعوا المعالم للطرف الثاني وتنخليو المجاهيل في الطرف الاول. اذا غنخلي 3 اكس في الطرف الاول تتساوي 5 ناقص 5 إلا مشات للطرف الثاني غتولي زايد 5. إذا غتولي 7 زائد 5. 7 زائد 5 هي 12. إذا 3 إكس تيساوي 12. ثم غنرجعو 3 للطرف الثاني. عندي هنايا الضرب إلا مشى للطرف الثاني غيولي قسمة. إذا إكس تيساوي 12 على 3، و 12 على 3 هي 4. إذا إكس تيساوي 4. وغنكتبو ليه كريبونس la solution de cette équation est 4. ou bien 4 est la solution de cette équation. بحال في الجملة بحال. بالنسبة للإيكواسيون الثانية تعطات لينا x بلس 1 فاكتور x موان راسين 3 يتيكال 0. قلنا دائما ملي تيكون عندي جوج معادلتين تيساوي صفر، يعني جوج المعادلات بين قوسين المعادلة الأولى والمعادلة الثانية الجداء ديالهم يساوي صفر دائما. إذا المعادلة الأولى تساوي صفر أو المعادلة الثانية تساوي صفر. إذا اش غتعطينا؟ غتعطينا x بلس 1 يتيكال 0 و x موان راسين 3 يتيكال 0. صافي، هذه معادلة سهلة وهذه معادلة سهلة. إذا واحد غنرجعو للطرف الثاني غيولي ناقص واحد. إذا غتولي إكس تيساوي صفر ناقص واحد. صافي، و إكس تيساوي صفر ناقص جذر 3 إلا مشى للطرف الثاني غيولي زائد جذر 3. إذا الإشارة تتقلب. شحال هي صفر ناقص واحد؟ هي نيت ناقص واحد. و شحال هي صفر زائد جذر 3؟ هي نيت جذر 3. صافي، وغنكتبو ليه لي سوليسيون حيت هما دابا جوج. لي سوليسيون دو سيت équation sont moins 1 et راسين 3. داكشي اللي لقينا في الحلول. إذا هذا هو السؤال الأول. بالنسبة للسؤال الثاني دونك جوج دائما غيزودغ، ولكن هاد المرة غتعطى ليا لين إيكواسيون. صافي، غيزود على لينيكواسيون سويفونت. اشنا هي لينيكواسيون اللي تعطات لينا؟ تعطات لينا 5x بلس 12 انفيور 2. اذا بنفس الطريقه غنرجعوا الاعداد للطرف الثاني ونخليو لي زيكس في الطرف الاول. اذا 5x غتبقى اصغر 12 الا مشات للطرف الثاني زائد الا مشات للطرف الثاني يولي ناقص. اذا 2 ناقص 12 شحال هي؟ هي ناقص 10. صافي، ثم الضرب إلا مشى للطرف الثاني غيولي قسمة. إذا إكس انفيور موان 10 سور 5 شحال هي؟ إذا إكس انفيور موان 2. صافي. دونك لي سوليسيون نكتبو ليه الجملة عاوتاني. لي سوليسيون دو سيت إنيكواسيون sont tous les nombres جميع الأعداد les nombres réels qui sont inférieurs strictement qui sont strictement
strictement inférieur à moins 2. دونك إلا لقيتو هنايا ستريكتومون غتكتبو هنايا ستريكتومون، لقيتو أو إيكال غتكتبو انفيريور أو إيكال. صافي. إذا جميع الأعداد الأصغر قطعا من ناقص جوج هما حلول هذه المتراجحة. إلا بغيتي تمثلها في مستقيم مدرج راه ممكن تمثلها في مستقيم مدرج. صافي. ممكن نديروها واخا ما مطلوباش عندي في السؤال. دونك ندير مستقيم مدرج ديالي ها صفر، نتوما عبرو بالمسطرة، واحد جوج ثلاثة أربعة بالسنتيمتر بطبيعة الحال، ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة ناقص ربعة ناقص خمسة. اشنو بغينا هنايا؟ الأعداد اللي صار من ناقص جوج. فين هي ناقص جوج؟ ها هي ناقص جوج. فين هما الأعداد اللي صار منها؟ اللي صار منها هما هادو. إذا الجزء المخدش هو الحل، ولكن ناقص جوج ما دخلاش. صافي. إذا ماشي حل. إذا الأعداد اللي صار قطعا من ناقص جوج. دونك بالنسبة للسؤال الثالث تعطى لينا السيستيم. دونك résoudre le système suivant 3x plus y est égal à 1 5x moins y est égal à moins 9. هنا بالنسبة للسيستيم دير الطريقة اللي سهلة ليك، اللي ضابطها خدم بها، راه بجوج بهم يعني سواء درتي التآلفية ولا درتي التعويض راه بجوج بهم تيعطيونا نفس الشيء. صافي. إذا أنايا تنشوف المعامل اللي عندي هنايا 3 والمعامل اللي عندي هنايا 5. قلنا إلا بغينا نديرو التآلفية ولا التأليفية تندير هاد العدد غنجيبو لهنا. إذا هاد المعادلة الأولى كلها غنضربها في 5، وهاد العدد غنجيبو لهنا المعادلة كاملة غنضربوها في 3، وواحد فيما غنزيد ليه الناقص. إذا هنايا ما غندير ناقص 5 وهنا ندير 3، ولا هنا غندير ناقص 3 وندير هنا 5. صافي. إلا بغيت نتخلص من إكس، إلا بغيت نتخلص من إيكغيك كنشوف المعاملة ديال إيكغيك. المعامل اللي عندي هنايا زائد واحد والمعامل اللي عندي هنايا ناقص واحد. إذا هما عددان متقابلان. هنا تجيني أسهل نتخلص من إيكغيك بلا ما نضرب بلا ما ندير حتى حاجة. صافي. إذا غنديرو المعادلة الأولى. دونك واحد زائد جوج شنو غتعطيني هادي زائد هادي؟ غتعطيني 3 إكس زائد 5 إكس زائد إكغيك ناقص إكغيك. إذا تيبقاو الإشارات كيما هما تساوي واحد ناقص 9. 3 زائد 5 هي 8 إكس زائد إكغيك ناقص إكغيك عددان متقابلان دو نومبر أوبوزي تيكال 0. واحد ناقص 9 هي ناقص 8. إذا إكس تيساوي ناقص 8 على 8. صافي. هاد 8 إلا رجعت للطرف الثاني تتولي قسمة ناقص 8 على 8 إلا حسبتيها هي ناقص واحد. احنا لقينا إكس، بقى لينا الإكغيك ياك. اش غنديرو؟ غنديرو اون بلاص إكس كي تيكال موان 1 دون ليكواسيون شي وحدة فيهم، خود اللي بغيتي. دون ليكواسيون إين وحدة ناخدو مثلا الأولى 3x بلس إيكغيك إيت إيكال 1. إذا بلاصة إكس اش غندير؟ غندير موان 1. إذا غتولي 3 فوا موان 1 زائد إيكغيك تيساوي واحد. صافي. إذا بلاصة هاد إكس درت موان 1 اللي لقيت. 3 فوا موان 1 هي موان 3 زائد إيكغيك تيساوي 1. صافي. إذا إيكغيك تيساوي 1 موان 3 إلا مشات للطرف الثاني تولي بلوس 3. إذا إيكغيك تيساوي 4. صافي. إذا لقينا الحلول اش غنكتبو ليه؟ غنكتبو لو كوبل دائما تنبداو بالإكس موان 1 4 et la solution de ce système. صافي. الزوج حل لهذه النظمة. يلا نشوفوا المسألة اللي تعطات لينا. دونك بالنسبة للسؤال الرابع عبارة عن بروبليم. دونك أحمد a payé 130 dirhams pour l'achat de légumes et des fruits. صافي. إذا أحمد عطى 130 درهم باش يشري الخضر مع الفواكه. صافي. لو بري دي légumes est dépassé
dépasser celui des fruits de 20 dirhams. إذا الثمن ديال لي ليغوم dépasse فايت الثمن ديال لي fruits ب20 درهم. Déterminer le prix payé pour l'achat des légumes et le prix payé pour l'achat des fruits. إذا السؤال هو تحديد الثمن باش شرا لي ليغوم مع الثمن باش شرا لي فروي. قلنا أول حاجة دائما تنديروها في لي بروبليم هي لو شوا des inconnus. صافي اختيار المجهول. قلنا دائما بالنسبه للمجاهيل تناخذوا من انطلاقا من السؤال ديتيرميني لو بري. اذا ها هو السؤال ديالي، ها المجهول ديالي. اذا غندير اكس شحال اشنو بغا لو بري ديال بور باي لاشا دي ليغوم مع لو بري باي بور لاشا دي فروي. اذا الثمن باش شرا الخضر مع الثمن باش شرا الفواكه. اذا واحد فيهم غنسميه اكس. اذا اكس غنقول ليه لو بري صافي راه كلشي عندك في السؤال باي بور لاشا دي ليغوم. صافي اذا ها المجهول الاول. المجهول الثاني هو الايكغيك تا هو لو بري باي بور l'achat des fruits. صافي اذا احنا لقينا المجاهيل ديالنا. ليطاب الثانيه اذا ها ليطاب الاولى خص تارمو لي زيتاب. ليطاب الثانيه ميز اون ايكواسيون. صافي ميز اون سيستيم. نحلو نديرو السيستيم ديالنا. كيفاش تلقاو السيستيم؟ اشنو قال لك هنايا؟ احمد اباي 130 درهم بور لاشا دو ليغوم اي دو فروي. ها حنا نكتبها ليه. ها هي الاولى احمد. ها باش تعرفوا منين غيجيني السيستيم. بايي 130 درهم بور لاشا دو ليغوم اي فروي. بمعنى شحال عطا؟ 130 درهم. اشنو خدا لي ليغوم، يعني الثمن ديال لي ليغوم مع الثمن ديال لي فروي. اشنو هو الثمن ديال لي ليغوم؟ هو اكس. اشنو هو الثمن ديال لي فروي؟ هو ايغريك. اذا ليكواسيون الاولى هي اكس داكشي باش خدا لي ليغوم زائد داكشي باش خدا لي فروي. شحال عطا في كلشي؟ 130 درهم. صافي اذا ها ليكواسيون الاولى. ليكواسيون الثانيه منين غنجيبوها في هذه. لو بري دي ليغوم ديباس سيلوي دي فروي دو 20 درهم. اذا شكون اللي كبير؟ قال لك الثمن ديال لي ليغوم فايت الثمن ديال لي فروي ب 20 درهم. صافي اذا لي ليغوم هو اكس. لو بري غنكتبها حتى هي. لو بري دي légumes dépasse celui des fruits de 20 dirhams. بمعنى الثمن ديال لي ليغوم راه فايت الثمن ديال لي فروي ب 20 درهم. بمعنى اكس هو الثمن ديال لي ليغوم. صافي اكس اشنو تيساوي؟ هو الايكغي زائد 20 درهم. ولا غدير اكس ناقص 20 باش يعطينا الايكغي حيت راه فايتو ب 20 درهم. صافي اذا ها ليكواسيون الثانيه. صافي السيستيم ديالي شنو هو اكس زائد ايكغيك تيساوي 130 ثم الاكس تيساوي الايكغيك زائد 20. ممكن نزيدو نقاد 2 نرجعو إيكغيك حدا الإكس. إذا غتولي إكس زائد إيكغيك تيساوي 130 ثم هنايا إكس إيكغيك إلا مشى للطرف الثاني غيولي ناقص إيكغيك تيساوي 20. هذا هو الفرق ديالهم. صافي الفرق ديالهم هو 20 درهم. دابا غتكون واضحة. ثم ليطاب الموالية ريزودر لو سيستيم.
إذا السيستم اللي تعطى ليا هو إكس زائد إكغيك تيساوي 130 ثم إكس ناقص إكغيك تيساوي 20. بنفس الطريقة المعامل اللي عندي هنايا واحد والمعامل اللي عندي هنا واحد، المعامل اللي عندي هنا واحد والمعامل اللي عندي هنا ناقص واحد. إذا ممكن نتخلصو من إكغيك. إذا غندير المعادلة الأولى زائد المعادلة الثانية، أشنو غتعطينا؟ غتعطينا إكس زائد إكس، إكس زائد إكس زائد إكغيك ناقص إكغيك. إذا إكس زائد إكس زائد إكغيك ناقص إكغيك تتساوي 130 زائد 20. صافي. إذا غتمشي هادي مع هادي، إذا غتبقى لينا جوج إكس تتساوي 130 زائد 20 هي 150. إذا لقينا جوج إكس لقينا جوج إكس تتساوي 150. إذا إكس أشنو غيساوي؟ هي 150 قسمة جوج تيساوي 75. هال إكس 75. صافي. أشنو غنديرو؟ غنديرو أون بلاس إكس إتيكال 75 دون ليكواسيون، وغنحطو شي وحدة فهادوك. دون ليكواسيون مثلا غناخدو إكس ناقص إكغيك تيساوي 20. إكس ناقص إكغيك تيساوي 20. إذا اش غتولي؟ إكس هي 75 ناقص إكغيك تيساوي 20. إذا ناقص إكغيك تيساوي 20، 75 مشات للطرف الثاني ناقص 75. صافي. إذا ناقص إكغيك تيساوي ناقص 55. إذا إكغيك تيساوي 55. تقرا. إذا حنا لقينا الإكغيك هو 55 والإكس هو 75 والفرق ديالهم هو 20. ثم ليطاب الثالثة هي الفيريفيكاسيون. فيريفيكاسيون السيستم اللي تعطى لينا هو إكس زائد إكغيك، دونك إكس هو 75 زائد 55 تيساوي 5 زائد 5 10، 5 زائد 7 12 زائد 1 13. إذا الأولى فيريفي تعطات لينا 130 ثم 75 ناقص 55 تيساوي 20 فيريفي. Donc le prix paye pour l'achat des légumes est 75 درهم. صافي. Le prix paye pour l'achat des fruits et 55 درهم. يلا نتلاقاو مع الجزء الثاني.